Hi صبايا، أنا سارة. اليوم بهذا الفيديو راح أعلمكم كيك بوك. ما راح يكون في كتير كيكات، راح أعلمكم الملاكمة لحتى تشدوا القسم العلوي. هاي الحركات كل ما شديتي ايدك وضربتيها وايدك مشدودة، كل ما شديتي ترهلات الذراعين وايضا ترهلات الثدي. لا تنسي تلبسي حمالة ثدي رياضية لحتى ما يصير في ترهلات وناخذ نتيجة عكسية. حمالة ومشادة على صدرك تماما مشان ما يتحرك كثير. إذا كنتي متحمسة معي يلا مع بعض نبلش. ايديكي بطنك جوا، جزعك مايل خفيف مثل ما علمتك قبل شوي. لما بتضربي البوكس بدي اياكي تمدي ايدك تماما وترجعيها، وايدك تكون مشدودة مو مرخيه. بدي اياكي تكوني aggressive شوي، معصبة بهذا التمرين، okay؟ تشي خلقك في حدا قدامك ما بتحبيه وتقوي الضربة، لكن انتبهي ما تخلعي ايدك، okay؟ لا سمح الله. تضربي بسرعة، ترجعي بسرعة، تك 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 تك. ايدك، بس قبل ما توصل ترجعيها. الكوع بمستوى الكتف. آخر اثنين، آخر واحد، الطرف الثاني. تك تك. الكوع بمستوى الكتف، مدي رجعي. تك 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 تك. ايدك مشدودة؟ احسنتي. برافو عليكي. خليكي بس بالرجل. عدي واطلعي، عدي واطلعي. مدية تماما على الجنب، ارفعي الرجل وبرميها، خليها ترجع لجنب وشك. لا تنسي تبرمي رجلك لما بتبرمي. برافو، انتبهي. برافو برافو برافو. وبس هذا كان كل شيء لليوم. اذا عجبك الفيديو لا تنسي تعملي like والاشتراك بالقناة اذا كنت مشاهدة جديدة. بحبكم كثير، اشوفكم بعدين، bye bye.